عرفتي ماشي فيكم لحقاش بديت اكاديمي سمحوا لي غنزيد واحد جوج كلمات عجباتني الهضره ما نبغيش نسكت. غنزيد واحد جوج كلمات. بديت اكاديمي كيعطيك هادشي كامل وعاد من الفوق كتخلص، عاد من الفوق كتربح فلوس. السي محسن غادي يستلف لنا بهذا الفولي. السلام عليكم، معكم محسن شرقي امين. انا نشرح لكم ان شاء الله الرحمن الرحيم لو بلون ماركتينغ ديال ابديس اكاديمي. ولكن قبل ما نبداو في لو بلون ماركتينغ نسولكم سؤال مباشر، كل شيء جاوبني جواب مباشر، ما تدوروا لها. الناس اللي كيسوقوا الطوموبيلات واش عاقلين من مشاو كيدوزوا البيرمي؟ كلشي عاقل. ملي كتمشي دوز البيرمي علاش؟ كتفيق في الصباح كتقول نمشي لاوطو ايكول، ما يمكنش. كندوز البيرمي من حيت غادي نسوق الطوموبيل يا غنخدم بها يا غنهز بها ولادي، بمعنى عندي بوزوان، ما جايش لتما غير بالزهر خارج بان لي بغيت نتسجل. بمعنى ان الناس اللي حاضرين هذا النهار هنايا ما خصو نزول الميكرو كانوا كيسمعوني انا كنحسن. بمعنى الناس اللي حاضرين هذا النهار معنا هنا ما خصهمش يجيو غير بالزهر. علاش؟ وي ما معنى اي واحد فينا عنده مشروع. ما معنى مشروع ما كتعنيش غادي ندير اوزين سلعه داخله خارجه الفلوس. الشيء اللي عنده غير ولادو باغي يقريهم هذاك راه مشروع. بمعنى باغي نقري ولادي دونك مشروع، دونك القرايه دابا بالفلوس، دونك كيفاش ندير نوع لي ريفوني ديالي باش نقري ولادي، هذا في حد ذاته مشروع. اللي كيقرا وخصو فلوس باش يديبلاصاو باش هذاك في حد ذاته مشروع. عارف واحد النهار مور قرايته غادي يخرج بخدمه ولا باي حاجه، المهم عنده الهدف ديالو مور ديك القرايه. اللي كيدير الكوميرس هذاك في حد ذاته راه عنده مشروع، بمعنى كيقول هذا الكوميرس هذا خصني نديفلوبيه. بمعنى اي واحد اللي هنا جا عنده بوزوان كيفاش انني نوسع لي ريفوني ديالي باش انني نمشي ديريكتومون لوبجيكتيف ديالي. هذا هو اللي كيعيطوا له الماناجمنت. الماناجمنت بمعنى انا عندي بروجي كيفاش ما نخسرش بزاف ونوصل بزاف بكل بساطه. بمعنى اننا ملي كنهضروا على لو بلون 1 تو 1 خصنا نعرفوا شنو هو لو بلون 1 تو 1. كيقولوا في ميريكان كنسمعوا انك ما يمكنلكش تعيش في ميريكان الا كنتي دير 3 ديال الخدمات. 3 ديال الخدمات الا عطيناهم غير 6 ديال السوايع دونك شحال؟ 18 ساعه. دونك انا ماكينه لاني ما يمكنش. علاش انا لو كنت غير باش غادي نعيش علاش غنخدم 3 ديال الخدمات باش غادي نعيش؟ بما فين غناكل وفين غنعس عاديه. واش انا حقا نخدم 3 ديال الخدمات؟ ما يمكنش. شكون اللي كيخدموا 3 ديال الخدامي؟ اللي عنده ان بروجي بيرسونيل ديالو، عنده بروجي بيرسونيل اللي كيتحارب مع المكانه مع الوقت مع الساعه باش يجمع واحد شويه ديال الفلوس باش يسالم ديك الخدامي ويدير المشروع الشخصي ديالو. هنا كيخرج لنا جوج ديال الانواع، يا انني غادي ندير 3 ديال الخدامي ولا انني غنبقى نزاول واحد المهنه حره باش انني كنحصل على ريفوني. هادو شنو هو الديفو ديالهم الناس مع الوقت؟ كياكلوا لي الوقت. كنقول خدمت 3 سنين في 3 ديال الخدمات وما درت والو، دونك ما حسبتهاش مزيان. في ميريكان ولاو الناس كيتهافتوا على هذا السيستيم 1 تو 1. شنو هو 1 تو 1؟ 1 تو 1 انني كيفاش ندخل في شي سيستيم دو فيديليتي. علاش؟ باش ما نضيعش الوقت ديالي في الخدامي بزاف، وميم طون داك السيستيم ديال الفيديليتي كيرد لي واحد الروندمون. داك الروندمون الا غير هو جمعته ممكن نبدا لو بروجي ديالي. هذا هو البرانسيب ديال 1 تو 1. واليوم باش انني غادي نخدم 3 ديال الخدامي كنتابونا في شي سوسيتي على سبيل المثال اللي كدير له 1 تو 1، كنكوميرساليزي معها لي سيرفيس ديالها وكنبقى نربح من داك الشيء ديال لا فيديليتي. بمعنى انا ماشي بالضروره نكون كوميرسيال، ماشي بالضروره نكون ديفلوبور. المشكل انني بعد مره اخرى كنكون ديفلوبور ولا كوميرسيال مزيان الوقت ما كيسمحليش. دونك ندخل في ان سيستيم ديال 1 تو 1 باش نربح الوقت. علاش؟ هي اللي قال السي حامد قبيله باش تبقى لي 95% ديالي خدمتي و5% لهذا لو سيرفيس 1 تو 1 اللي غادي يعطيني واحد لو روندمون. ندخلوا لو سيستيم 1 تو 1 مزيان. ابديس اكاديمي كتخدم لو سيستيم نيو لاين. ما معنى لو سيستيم نيو لاين؟ الناس اللي كيديروا مثلا كيديروا الكوميرس فيه جوج الحويجات، يا راه ديفلوبور مع سوسيتي كيتخلص بالصالير ديالو، ولا كيدير على سبيل المثال لو ام ال ام تسويق شبكي. هذه خصها لي فور وهذه خصها لي فور. ان ديفلوبور في سوسيتي خصو اكسبيريونس ايتود كذا السي في يكون عنده عامر مزيان عاد باش كيريكروتيك داك اللي غيخدمك.
بمعنى كيخدمك انطلاقا من التجربه ديالك. الا ما كانش عندك تجربه كيقول لك انت ستاجير، صدقتي مزيان ما صدقتي شي كيجيب ستاجير واحد اخر عادي. علاش؟ ما باغيش هو يريسكي بخدمته من اجلك انت باش يعطيك صالير. حنا كشباب نقلوب ما خلصنيش بحيث لا ما غنخلصكش بحيث انت تقدر تخرج لي على خدمتي. دونك ستاجي الا كنتي على سبيل المثال عندك اكسبيريونس مزيانه كنعطيك لو صالير، تجربتك كتشفع لك. او لا لو سيستيم دو ماركتينغ دو ريزو، لو سيستيم دو ماركتينغ دو ريزو كيعطي روسيدان طرافاي ا طون بارسيال، بمعنى انني غنكونسومي ان برودوي وساعه ساعه كوميرسياليزي لي ريفوني ديالو كنجمعهم باش ندير لو بروجي بيرسونيل ديالي عادي. هنا كيخصني الوقت ولا الخبره ولا المجهود. بمعنى الا بغيت نصوب ان ريزو في لو ماركتينغ دو ريزو في اي سوسيتي كدير لو ماركتينغ ديال الريزو، شنو خصني؟ خصني انا نكون عارف اش كندير، ايكيب عارفه انا شنو كنبيعو وكنديفلوبيو لو ريزو. كل ما ديفلوبينا الريزو كل ما كيطلعوا لنا لي ريفوني. هادشي خصو وقت وخصو مجهود وخصو خبره، ماشي انه ما مزيانش، مزيان ولكن واش كاين ما اللي حسن. دائما الشخص ديما يسول واش كاين ما حسن، واش كاين ما حسن. ما نسولتش على راسي بين قوسين لا هاد الخدمه اللي كندير هي احسن خدمه ولا هاد الشوما هو احسن شو، لا كلشي مزيان كلشي بخير، باش انني كيبقى لي ليسبري ديالي مفتوح. ما كتعرفش الخير فاش، ما كتعرفش شكون غادي يعطيك المعلومه. كتلقى صحابنا كتلقى هذا نجار هذا استاذ هذا طبيب هذا كذا هذا. علاش؟ هذا التنوع هو اللي كيبني لك انت الشخصيه ديالك باش كتعرف دير الماناجمنت، ماشي غير الكوميرس ديالك، الحياه ديالك اون جينيرال. هنا غندخلوا لو 1 تو 1 ماركتينغ، بمعنى لو بلون ديال ابديس اكاديمي سامبل، ما كاينش لي نيفو. ما معنى ما كاينش لي نيفو؟ انا ما مطالبش يكون عندي ريزو كبير باش نربح. تكتشفات مع الوقت ان ريزو كبير كيطلب مجهود كبير. في لو سيستيم 1 تو 1 ماركتينغ كيتم على الشكل التالي، كيقولوا لي جلوبال ابلاي. شكون هما لي جلوبال ابلاي؟ الناس اللي تسجلوا قبل مني في لوبورتونيتي، ناس مسجلين كيخدموا لي سيرفيس، عندهم دي بروجي حاطينهم في كراود فوندينغ كراود سورسينغ خدامين. هاد الناس هادو ديك 5% ديال المجهود ديالهم ساعه ساعه كيركروتيو الناس لا بلاتفورم، يا ناس يحطوا دي بروجي يا ناس يخدموا لي سيرفيس تيربو على هذا الشكل هذا. بمعنى انك باغ اكزومبل كنشوفوه عباره عن خط واحد، بمعنى ان كيجي واحد حدا واحد حدا واحد حدا واحد. ما معنى واحد حدا واحد حدا واحد؟ بمعنى انا ملي غنسجل السي محمد غادي يجي حدايا، هو لا سجل الاخت غادي تجي هنايا، سجلات هي شي واحد غادي يجي حداها. بمعنى اشنو كنكتشف راسي؟ انا ملي سجلت لقيت تحت مني 4 5 6 7. بمعنى هذا كيتسمى سيتان ديبوردومون 100%. ما معنى 100% ديبوردومون؟ بمعنى انه مادام عندنا خط واحد هذاك لو باك اللي كينزل ما عندوش فين غادي يمشي، كينزل في لا ميم لين. دونك كينزل في لا ميم لين، دونك انا عندي بينيفيس. دونك هنايا شنو؟ غير ب 5% ديال المجهود ديالي اللي درتها انا باش انتيغريت ولا عندي الريزو اوتوماتيك. زيد اخويا سيسو لو في انني صافي اكتيفيت لو باك ديالي دخلت في لو ريزو اوتوماتيك، كيتفتحوا لي هاد الارباح هادو. هاد الارباح كاينين 9 ديال الخطط ديال الربح. الربح اللي جاك ساهل كتخدم عليه. علاش؟ حيت سي الريزو اوتوماتيك، انت ماشي اوبليجي تخدم عليهم 9 بهم. كنخدم على واحد كنلقاه كيعطيني الربح الاخر، كنخدم على الثاني كنلقاه كيعطيني الربح الثالث. سي اوتوماتيك. باش انني يتفتحوا لي داك الارباح كندير الخطوه الاولى، كنأكتيفي لو باك صغير باغ اكزومبل لو باك بروفيسيونيل ديال 70 اورو. شنو كنلقى فيه؟ كنلقى فيه لا بلاتفورم كراود فوندينغ كراود سورسينغ والكيت. بمعنى انا عندي ان بروجي لا عندي دي طاش باغي نقديهم ولا كارت فيزيت نيميريك ديالي نخدمها بشغالي انايا سواء في لي بلاتفورم او خارج لي بلاتفورم. اون فوا كنأكتيفي لو باك ديالي كنبدا نتبينيفيسي من هاد لو ديبوردومون ا 100%. بمعنى هذا انا هادو الناس اللي جاو من مورايا شكون جابهم؟ ماشي انا، او بالحرا شكون باع هاد لي باك؟ شكون اللي دار هاد لي فونت هادو؟ انا عاد سجلت لقيت من مورايا 200 من مورايا 200. دونك عندي انا بارتي من هاد البينيفيس هذا ديال هاد 200 لان هذا سي ان شيفر دافير دخل عند لا سوسيتي. ومادام هي كتخدم بلو 1 تو 1 دونك اون فوا تسمع لو 1 تو 1 كنعرفوا بارطاج دو كان. 1 تو 1 ايتيكال بارطاج دو كان، لدرجه ان في امريكا كيقولوا الا قلت لك 1 تو 1 بحال عطيتك الفلوس. علاش؟ حيت 1 تو 1 هو اخر سيستيم دابا ديال لا فيديليتي ديال لي كليون. زيد مزيان. ملي كندخلوا لو سيستيم ديال 1 تو 1 كيوليو عندنا جوج ديال الحويجات.
كنلقى لي كوميسيون وكنلقى لي بونوس. شنو هما لي كوميسيون؟ لي كوميسيون وهو انني حتى انا كنساهم في داك النيو لاين، انا كنبيع دي باك، دونك كنبيع، دونك كندير مجهود، دونك خصني نتخلص. هما لي كوميسيون. وهاد لي بونوس شنو هما؟ لي بونوس هما اللي هضرنا عليهم لي بوين دو فيديليتي، بمعنى انني ملي كندخل كنأكتيفي ان باك لا سوسيتي كتبقى تعطيني دي بوين. هادوك لي بوين راهم فلوس، بمعنى انني كيولي عندي واحد لو ريفوني. هاد الفلوس هادي ما كتجيش بحال على حسب مدى المساهمه ديالي انايا في هاد النيو لاين اللي هنا نشوفوا كيفاش كتسب. اول ربح هنا كنهضروا على لي كوميسيون. خدمتي كنساو البارطاج دوكان ديال لا سوسيتي، بمعنى شحال ما بغات تبارطاجي معايا مزيان. هنا غنشوف انا عندي دي سيرفيس دي باك بغيت نكوميرسياليزيهم، شنو ممكن نربح من المجهود ديالي انايا. عاد نشوف المجهود الجماعي ديال لا سوسيتي شنو هو كيخرج لي. هذا لو ديريكس بونيس. شنو هو الديريكس بونيس؟ هذا انا اكتيفيت لو باك بروفيسيونيل على سبيل المثال، دونك مزيان كنبدا نربح من هذا لو ديريكس بونيس. اي شخص دخلتو انايا لا بلاتفورم، بمعنى بعت له ان باك ديال 70، كنربح عليه 10 نقاط اللي القيمه ديالها 100 درهم. انا سجلت الشريف، سجلت الاخ عندي بليس لانفيني. اي شخص دخلتو لا بلاتفورم، بمعنى شنو كنقول لك انا ابريس اكاديمي، هاد لو باك هذا كنعطيك فيه الكراوند فوندينغ والكراوند سورسينغ والكيت. بالعربيه كتقول لك اي شخص جبتيه يحط بروجي ولا ياليمونتي لا بلاتفورم كراوند فوندينغ ولا ديال كراوند سورسينغ كنعطيك 100 درهم. علاش؟ حيت انت راك كدير لينا لا ريشيس في لا بلاتفورم. جبتي لنا ان بروجي ولا جبتي لنا كومبيتونس، جبتي بروجي ولا جبتي كومبيتونس، كتاخذ 100 درهم بليس لانفيني. اي باك بعتيه ديال 70 كتبينيفيسي عليه 100 درهم. هنا كتربح من المجهود الشخصي ديالك، مازال ما كتبارطاجيش لا سوسيتي معاك لي كان ديالها. علاش؟ هنا كتقول لك لا سوسيتي يمكن انك انت ماشي انتريسي بلي زوطر سيرفيس، عندك ان بروجي حاصل على الكراوند فوندينغ، اشاك فوا كان بوستولي ما تفينونسياش كنولي نبوستولي. شي نهار كتقول لصاحبك دخل بوستولي انت معايا كتخلص. دونك انت ماشي انتريسي بلو بلون دو ريمونيراسيون دو ابليس اكاد، بغيتي تولي انتريسي دونك كدوز لي باك سويفون اللي هما الباك دو لوكس ولا لو باك جولد. شنو فيهم لو باك دو لوكس ولا لو باك جولد؟ فيهم البوتيك اونلي، الايفنت بيج، داك جميع لي سيرفيس تيربو و لي بلاتفورم. دونك اون فوا كان اكتيفي ممكن ترجع في السيسو. اون فوا كان اكتيفي هاد لو باك برودوي، هاد لو باك دو لوكس ولا لو باك جولد، كنتسموا لي ديفلوبور مع لا سوسيتي، بمعنى انني غنولي غنحصل على دي كوميسيون من غير داك لي كوميسيون ديال 10 نقاط ولا ديال 100 درهم. علاش؟ كتقول لك ابديت اكاديمي انك انت لا بروميير جينيراسيون ديالك هادوك سو سون با دي ديفلوبور، هادوك غير يوتيليزاتور. هي الشخص داخل يحط ان بروجي ولا داخل يخدم لا كارت فيزيت نيميريك ديالو في خدمته، دونك كتبينيفيسي على هذا المجهود هذا. دونك الا قديتي انت صرت داك الشخص ديفلوبور، ما معنى ديفلوبور؟ هو داخل يحط غير ان بروجي، باع ان باك، كتقول لك ابليس اكاديمي خصك تبينيفيسي هناك تعطيك 60 نقطه، بمعنى ان الناس اللي كنجيب انايا اشاك فوا كيبيعوا باك دو لوكس ولا باك جولد كطلع لي عليهم 600 درهم فلات. شنو هي فلات؟ وهي عموله مكومبريسيا، هي العموله اللي كتعطى في سيستيم دو ام ال ام مريبارتي على لي نيفو. كتقول لك ابليس اكاديمي اوليو باش تصوب انت لي نيفو، حنا ما عندناش لي نيفو، عندنا النيو لاين. راه في لا فان دو موا عندك لي بوين دو فيديليتي، دونك نتايا خذ لا كوميسيون ديالك كامله. علاش؟ حيت انت محتاج لا كوميسيون ديالك كامله، حيت ما عندكش الوقت. علاش ما عندكش الوقت؟ انت ما داخلش ابليس اكاديمي باش تصوب لو ريزو، داخل ابليس اكاديمي بحيث لقيتيها سوليسيون باش توصل للفينونسمون ديال لو بروجي ديالك. انا حاط بروجي في الكراوند فوندينغ، حاط في الكراوند سورسينغ، حاط في جميع لي بلاتفورم، عندي لي برودوي كنبيعهم، اشاك فوا كنبيع ان باك كنتبينيفيسيا. بما شنو اللي عندي انايا مهم؟ هي ال 95% هي لي بلاتفورم، اما الديفلوبمون ديال لو ريزو سي اوتوماتيك، بمعنى هو 5%. هذا انا على سبيل المثال اكتيفيت لو باك دو لوكس ولا لو باك جولد، مزيان. هذه لا بروميير جينيراسيون ديالي. اون فوا اي شخص من هادو كيبيع ان باك دو لوكس ولا ان باك جولد كتطلع لي لا كوميسيون فلات اللي هي 600 درهم. دونك كالكولي اي شخص جبتو باغ اكزومبل جاب 10 600 درهم في 10، جاب 20 600 درهم في 20، جبت جوج كيبقى داك لو كونتور كيكالكولي. علاش؟ ما خصكش تعطل، كتقول لك جمع الفلوس
وفينونسي البروجي ديالك. الا حاط البروجي في الكراوند فوندينغ وما تفينونسيالكش ما مبازيش على الفينونسمون ديال الناس. باغ اكزومبل تفينونسي لي بروجي 75%، دونك كنت قريب وعندي هنايا باغ اكزومبل دي كان ممكن نفينونسي البروجي ديالي راسي. علاش؟ بحيث ابديس اكاديمي غير بوابه باش انك تخرج انت لي بروجي ديالك. زيد اخويا سيسو. هنا باش كندخلوا النيو لاين، هنا نهضروا على لي بوين دو فيديليتي اللي هما لي لاين بونيس. هاد لي لاين بونيس بمعنى غير في انني كنأكتيفي لو باك دو لوكس ولا لو باك جولد كيتفتح لي السورس دو ريفوني الثاني مع ابديس اكاديمي. ابار لي كوميسيون كنعرفوا ان لي كوميسيون عندهم علاقه بعت ما بعتش، ولا ليكيب ديالي باعت ما باعتش، بعت كنتخلص، ما باعش ما كنتخلصش. نورمال في الماركتينغ ريزو ولا في اي بيع كيف ما بغى يكون النوع ديالو، بعنا كنتخلصوا ما بعناش ما كنتخلصوش. هنا ابديس اكاديمي بلو سيستيم 1 تو 1 كتقول لك ليكيب ديالك فقدت، ولكن العلاقه ديالك معايا انايا كانك كليون فيديل ديالي شاك موا غيبقى يجيك ان ريفوني كثير قليل كيف ما بغى يكون غيجيك ان ريفوني. علاش؟ باش كتبقى اكتيف فين؟ في لي بروجي ديالك. شنو هو اللي كيديموتيفينا كاملين؟ اي واحد فينا بغى يصوب مشروع كتلقاه بدا ولي واحد الله كيصبح ما عنده حتى درهم في جيبو، ما عندوش باش يكمل، كيديموتيفا كيقول لك ما عنديش باش نكمل، دونك انايا هذا البروجي هذا ما صالحنيش. ولكن ما حد عندي الفلوس في جيبي الله يجعلني نشري غدا غير كرسي نعلق القيام صبار كيبان لي لو بروجي ديالي راني غادي معاه راه كي افونسي. هذا هو الدور ديال هاد لي بوين دو فيديليتي، بمعنى انك انت شاك موا كيجيوك دي بونيس. هادو كيعيطوا لهم في السيستيم دو 1 تو 1 اكسيليراتور بونيس، بمعنى كتاكسيليري لو بونيس ديالك. على سبيل المثال بعتي 4 5 ديال لي باك جاتك الكوميسيون قليله، على سبيل المثال 3000 4000 درهم ما قداتكش، كيجيك في شهر اكسيليراتور بونيس طاحت لك 4000 درهم. منين؟ لي بوين دو فيديليتي. علاش؟ اوليو باش ان هاد لي سوسيتي اللي كيخدموا بلو 1 تو 1 باش انها تخلي لي كان ديالها عندها كتزول لابار الكبيره ديال لينا وكتسري بارتيها على من؟ على لي مونبر ديالها. علاش؟ باش يبقاو فيديال عندها. كل ما عندي لي كليون في لا سوسيتي كل ما انايا عندي معاهم نخدم. ما عنديش لي كليون في لا سوسيتي دونك انايا راني شيتيت. هذا هو لو بوين فور ديال 1 تو 1 ماركتينغ، لان دائما عندي دي كليون، دائما عندي معاهم نخدم، دائما عندي معاهم نبيع. شحال كنربح شحال ما كنربحش ماشي هذا هو اللي مهم، المهم عندي لي كليون. دونك كاين واحد الموفمون، هذا هو الدور ديالو. هاد النيو لاين كيعطينا ارباح من 10% 20% 30% حتى 40% بار موا. منياش؟ من لي كاع ديال ابديت اكاديمي. كيفاش كنديرو نحصلوا عليهم؟ بكونديسيون بسيطه. شنو هي لا كونديسيون بسيطه؟ باش انني ناخذ 10%. هنا كيف ما كنشوفوا لي لاين بونس بان كاين لين وحده هو النيو لاين، ولكن مقسوم لاربعه ديال لي لاين، لين 1 لين 2 لين 3 لين 4. اي لين انايا فيها لي بوين دو فيديليتي كيكونوا طالعين فيها. علاش؟ حيت انايا بدلت واحد المجهود مع لا سوسيتي واحد النهار ما نساتليش، شاك موا كتخلصني، ما يمكنش تخلصني شاك. علاش؟ كالكول بسيط اللي هو هذا بهذا الشكل هذا، بمعنى انني كيف فوا كنأكتيفي لو باك دو لوكس ولا لو باك جولد كنسمى لو غراد ديالي بازيك. ما معنى بازيك؟ وهو انني غير انا دخلت النيو لاين مازال ما ساهمتش في هذا النيو لاين بدي باك، ماكتيفي غير لو باك ديالي كنخدمو ولا ما كنخدموش، المهم عاد اكتيفيت لو باك ديالي. في لا فان دو موا غادي نربح 10% مع الناس اللي عندهم لا ميم كونديسيون ديالي، هي لاين واين انا غنربح 10%. اسمح لي الله يخليك. وي خويا. 10% sur le chiffre d'affaires. Non. C'est ce qui est écrit. Oui, Donc, وضح لنا هذه القضيه. وي. كيفاش؟ ابديس اكاديمي شاك موا كتخدم على ان شيفر دافير. مزيان؟ ملي كنزولو منه لي ديبونس المصاريف وديك الشيء هذا كتبقى لنا 100% دو كان. هذيك 100% دو كان كتهز منها 40% وكتريبارتيها على 4 لاين. 10% 10% 10% 10% هي 40%. ماشي لو شيفر دافير. نو ماشي. Le résultat, le résultat. وي. اسمح لي. Le résultat. اسمح لي. دونك حنا عندنا ابديت اكاديمي كتيكزيكوتي دي مون. شاك لا فان دو موا عندها ان شيفر دافير كترياليزي سوا بلي فون ديال داك لي باكاج سوا لي بوبليسيتي ديالها. شاك موا ابديت اكاديمي كتهز 10% كتفرقهم على لي كليون كي سون فيديل ديالها.
دونك نتايا اوطو انك كليون معنا كتستافد من داك 10% اللي كتجي كنستافد d'un certain pourcentage 10%. relatif au 10%. 10%. Par exemple, جات 10 مليون قلنا 100% كليون مع اوديت اكاديمي، هاد 10 مليون كديفيزي على 100%. كيجي واحد لو فالور، هاد لا فالور كتغوبي انت بها. Oui, Voilà. c'est ça. Donc, Machi, donc ce qui est écrit, vous recevez un bonus résiduel mensuel de 10% sur le chiffre d'affaires. C'est pas vrai. لا زين علاش ماشي واخا نخليوها حتى التالي Là, ولا quand on parle du واخا chiffre الا d'affaires, سمحتي لنا on ne parle pas d'un gain par rapport aux réalisations. واخا الا سمحتي نخليو لي كيستيون هو التوالا وداك الساعه طون باغي يبقى على لي كيستيون صافي مرحبا كونتينيو. دونك ان هاد لي بوين دو فيديليتي قلنا كيتوزعوا لنا على 4 ديال لي لاين. هاد 4 ديال لي لاين عندهم علاقه بالخدمه اللي درتها انا مع ابديس اكاديمي وحققت واحد لو ستاتيو. باغ اكزومبل الى اكتيفيت انايا لو باك كنربح من 10% هي اللاين 1. كان بعت او بيان ضفت 3 ديال لي بيرسون لا بلاتفورم خداو 3 باك كنولي نربح من اللاين الاول ومن اللاين الثاني بمعنى 10% هي 20. كانوا عندي 6 ديال الناس هما دي كليون فيديل عند ابديس اكاديمي اكتيفين لي باك كنولي نربح من لاين 1 لاين 2 لاين 3 30%. ولاو عندي 10 ولا عندي لو غراد ديال ديريكتور كنولي نربح 40% بمعنى كنربح من لي لاين ب4 بيرو. زيد هذا مثال واقيلا على هادو لي كان ديال كيلمو لو موا 3 مزيان. اللاين الاول خلى 85 456 691 14041 اورو بمعنى ان الشخص اللي كان غير ماكتيفي غير لو باك الاول ديالو لو باك ديلوكس 10% جات فيها 85. اللي عنده 3 456 اللي عنده لو غراد بريميوم 691 اللي عنده لو غراد ديريكتور جا هاد لو شيفر هذا. هاد لو شيفر هذا الي فاريابل. ما معنى فاريابل؟ شاك موا il y a des ventes ولي فونت ما كيمكنلكش تحكم عليهم على حسب لاكتيفيتي ديال لا سوسيتي في ذاك لو موا. هي اللي كتحدد لينا لي لاين بونوس. ابلاي مارشين بونوس ولا كيتسمى لو بلان ليدر. ما معنى لو ابلاي مارشين بونوس؟ لو ابلاي مارشين بونوس بمعنى انني اوليو باش كنربح من لا بروفوندور كنولي كنربح من لي زابلاي ديالي. بمعنى الشخص اللي ديجا سجلني مي كنوصل انا لان سيرتان كراد كنولي كنربح من لي كان ديالو. اوكي الشيما ديالو مع الشكل التالي. الكاليفيكاسيون باش نربح من لي زابلاي ديالي اول شرط خصو يكون عندي خصني يكون انا ديريكتور بمعنى انا كنربح من لا لينكات هادي 1. باش نربح من الابلاين الاول ديالي كيخصني 3 ديال لي ديريكت ديالي يكونوا هما في لو كراد ديريكتور بمعنى انا عندي 3 ديال الناس كيربحوا من لا لينكات. بغيت نزيد نربح من الابلاين الثاني حتى هو خصهم يكونوا عندي 6 كيربحوا من لا لينكات بمعنى عندي 6 ديال لي ديريكتور. بغيت نربح من لا لين 3 كيكون عندي 10 ديال لي ديريكتور كوم سا كنولي كنربح من لي زابلاين ديالي اللي القيمه ديالها شحال 2.4% بمعنى ان من الناس اللي سبونسور ديالي كيولي انا عندي نصيب من لي كان ديالهم. علاش؟ حيت انا ساعدتهم باش هما طلعوا في لي كراد ان جور حتى هما كيوليو يعطوني من لي كان ديالهم. هو كيتسمى لو بارطاج دو كان. لو شوت لاكي بونيس هذا سي با اون كوميسيون هذا شالنج على حسب لي فور ديالي اللي كنبدلو مع ابديس اكاديمي يا بالاسبوع ولا بالشهر ولا بالسنه. كيف ما كنلاحظوا اننا ملي كندخلوا لابديس اكاديمي دابا خدامه بالنيو لاين كاينين دو كونتور. كاين لو كونتور نيو لاين ولو كونتور جولدن اسوسييت. شنو هو لو كونتور نيو لاين؟ لو كونتور نيو لاين هو لو ريزو اوتوماتيك اللي اون فوا انا كنسجل اي باك تباع ابديس اكاديمي كيبقى يتكالكولا من بعد انا كيبقى يكالكولي لو كونتور 1 2 3 4 5 انسي دو سويت بهذاك لو ريزو اوتوماتيك. هذا لو ريزو بيرسونيل ديالي هما ديك الناس اللي كنسجلهم انايا عن طريق لو لين ديالي. بمعنى لو شوت لا كيقول شنو كيقول لك شكون اللي عنده لو ميور كونتور. هاد لو ميور كونتور كيتبازا في الاول على لي جولدن اسوسييت شكون اللي عنده اكبر عدد ديال لي جولدن اسوسييت في لا سيمين ولا في لو موا ولا في السنه. مي كتكون عندنا ليغاليتي في لو نومبر ديال لي جولدن اسوسييت باغ اكزومبل عندي 15 والساكنه 15 عاد كنرجعوا لو كونتور نيو لاين شكون اللي عنده نيو لاين اليمونتي كثر.
هذا في لوكا ديال ليغاليتي. اما كنت انا اكثر ولا هي اكثر، راه اللي عنده لي جولدن اسوسييت اكثر راه هو اللي كيتبينيفيسيا. لي جولدن بليس، لي جولدن بليس كتقول لك ابليس اكاديمي، بمعنى انك مادام كتخدم